الوضعية ديال المهاجر وبالخصوص المغربي في إسبانيا اليوم تمر بالمحك بين يمين صبح شغله الشاغل هو هذا المهاجر، ويسار اللي باقي إلى حد ما اليوم عنده شوية ديال العدل، ماشي حبا في هذاك المهاجر ولكن مراعاة للمصلحة. الفيديو اللي حطينا البارح كيلخص هذا الشيء، وكننصحكم انه قبل ما تشوفوا هذا الفيديو رجعوا للفيديو ديال البارح شوفوه وتمعنوا فيه شنو كيتقال على المهاجرين في جلسة ديال البرلمان اللي صبح فيها هاد اليمين اللي طلع بزاف في اسبانيا كيتهم وكيهاجم المهاجرين وكيتهمهم بانهم كيديو الخدمة وبانهم كيديو المساعدات وبانهم كيسرقوا وبان كيكثر الاجرام معاهم وبانهم يعني كيسبوا الازدحام في السبيطارات.